بدي اغسل هدول. بس هدول؟ ايه بس هدول لانهم بحاجة للغسيل. ايه بس هدول مو محرزة شغلي الغسالة مشانهم بعدي. طيب ماشي الحال، إذا كان عندك شيء بده غسيل هاتيهم بغسلهم مع غسيلاتي. ايه هو من جهة عندي، بس مالي حابة عذبك. لا حبيبتي ما في مشكلة، روحي جيبي غسيلاتك، بدي اغسل لك اياهم مع غسيلاتي. هن لو غسيلاتي قلال مثل غسيلاتك كنت اعطيتك اياهم ما في مشكلة، بس غسيلاتي كتار كتار كتير، ولو كان عندنا غسالة اوتوماتيك كانت انحلت المشكلة. أنا بعرف إنه الغسيل على هي الغسالة بيهد الكتاف، بتقب الإيدين، وأنت حرام عروس يبعت لي حمى عليكي. إيه لا تخافي علي تقبريني. يلا روحي جيبي غسيلاتك، بدي أغسلهم حتى ولو كانوا كتار. أبوس روحك، يسلموا هالديات، فايتة أجيب لك إياهم. بيتك. عفوا حبيبتي، يلا يلا. كل هدول بدي اغسلهم؟ نقيت لك اياهم تنقايه، ما بدي اعذبك وكسر لك ايديك وهد لك كتافك، بعيد الشر عن قلبك يعني. بس انت اللي اصرتي انك تغسلي لي غسيلاتي لانك مزوقه. تقبري قلبي يا ضرتي، تقبري قلبي ان شاء الله بليلة ما فيها ضوء قمر. قومي حبيبتي قومي دوبك. بعدي. ساعدك؟ لا حبيبتي. ليكي سعاد اوعك تخلطي الابيض مع الملون، بعرفك يعني بعرفك مرتبه وموجبه. قومي تقبريني. اي تقبريني بعدي لشوف. عم تحاكيني سعاد؟ لا حبيبتي عم حاكي حالي، أنا إلي بالعادة أحكي مع حالي. إن شاء الله بتبقي حكوة إلهي وأنت مولاي. مين؟ إيه جاي جاي، بس طاحت على راسي. يلا يبريك مكة فين ما كنتوا تكونوا. ها؟ أهلين وسهلين. شلونك؟ الحمد لله يا أهلين. وين أختي؟ أختها؟ إيه. جوا. شو بدك منها؟ بدي بشرها بشارة. بشارة شو؟ نجيب يا ميت أهلا وسهلا أخي، يا أهلين وسهلين، تفضل فوت. ليش واقف هون؟ شلونك أختي؟ الحمد لله. قل لي مرتك صار لها شيء؟ لا أختي لا، جاي بشرك بشارة. بشارة شو؟ مرتي جابت لي صبي أختي. شو؟ جابت صبي اليوم. إن شاء الله ألف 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 مبروك. لا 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 لا، لك علي صوتك، شو جابت؟ صبي أختي. صبي. يا ألف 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 مبروك. لا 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 لا. الله يبارك فيك يا أختي. جاي أخذك لعنا على البيت لبين ما توصل حماتي من حمص، السيارة واقفة برا أختي. إيه شو عليه؟ بروح معك، بس دقيقة لخبر كامل بالشغل مشان قل له إنه أخي إجا الصبي وبدي روح معه. مبارك ما اجاك نجيب؟ الله يبارك فيك. يربى إلهي بعزك ودلالك. الله يخليك. إن شاء الله قيصرية. لا لا الحمد لله طبيعية. نعم. أول طلقة. إيه الحمد لله الحمد لله. مطولة حماتك لتجي من حمص؟ والله لسه هلا خبرتها، يا بتوصل اليوم المساء يا بكر الصبح بكير. والله؟ والله. ايه ان شاء الله بتجي بالسلامة. الله يصلحك، ليش ما قلت لها قبل الولادة؟ والله الولادة صارت مفاجأة اليوم، ان شاء الله الولادة الجاية ببقى بخبرها ان شاء الله. الولادة الجاية؟ ان شاء الله. بليك مثلا تاكل بزر؟